كيبدا الفيلم بواحد سميتو نيك، هو جالس كيشرب في واحد البار ومركز مع واحد البنت زوينه سميتها دوريس، وباين عليه بلي معجب بها وباغي يتعرف عليها، ولكن دوريس كتمشي تجلس في طابله اخرى. وهنا كيدخل واحد سميتو اوزي وكيبان بلي هذا هو صاحب دوريس، ومن هضرتهم نيك كيعرف بلي اوزي كيقامر، واوزي كيطلب من دوريس يمشي معاه لواحد البلاصه د القمر حيت كيتفائل بها، وكيحاول يقنعها بلي الا ربحوا شي بركه كبيره ما غاديش يبقاو يحتاجوا يخدموا كاع، وغادي تولي عندهم الفلوس اللي تقدم حياتهم كامله. ولكن دوريس كتغوت عليه وكترفض تمشي معاه حيت ما عجبهاش ان اوزي مازال مكمل في طريق القمر. وغير كيشوف نيك هذا المنظر كيشرب الكاس ديالو بالقياس وكيقرب منهم وكيبدا يتحرش بدوريس. في ذاك الوقت اوزي كيطلع ليه الدم من نيك وكيصيفطو ليه باش يدابز معاه، ولكن نيك كيجر ليه البيروك من فوق راسو وكيضحك عليه قدام دوريس، وحيت دوريس ما بغاتش المشاكل خدات اوزي وخرجوا. واوزي كان مقلق ومعصب من داكشي اللي طرا، واللي زاد عصبو اكثر هو ان نيك خرج موراه وبقى كيستافزو بالهضره. تما اوزي فقد اعصابه وضرب نيك وطيحو للارض. وطبعا دوريس كانت مصدومه حيت ما كانتش كتخيل باللي اوزي صحيح لهاد الدرجه، وكانت فرحانه بيه وبشجاعته لدرجه انها جرت عنده وعنقاته. وفي نفس الوقت كنشوفوا واحد البنت سميتها هولي تلاحت من واحد طوموبيل قدام السبيطار، وكيبان باللي هولي تعذبات وكلات قتله العصا لدرجه انها ما قدراتش تحرك من بلاصتها. وبظهرها خرج واحد الطبيب من السبيطار باش يكمي، وغير شاف هاجره عندها ودخلها للسبيطار دغيا باش يعتقها. وتماك الميدسان كيسولوها على سميتها وشكون اللي دار فيها هكا، ولكن هولي ما نطقات بوالو من غير سميت نيك، وبقات كتعاود فيها حتى سخفات. والغد ليه مشى نيك يتلاقى مع اوزي، وعرفنا بلي داكشي اللي طرا البارح في الليل كان غير تمثيليه، وبلي اوزي كاري نيك باش يلعب دور المشرمل، وهادشي كامل باش يخلي دوريس مبهوره به ويبين ليها شجاعته. وتما اوزي عطى نيك الفلوس اللي اتفقوا عليها وزايد عليها $500، ومن بعد نيك ركب في طوموبيلته ومشى لخدمته. وعرفنا باللي نيك خدام في واحد المكتب د المحاماه في لاس فيغاس، ومنين وصل تلاقى مع مول المكتب اللي سميتو بيانكي. وعرفنا باللي نيك مسؤول على تامين الكليان في كازينوات القمر، وعلى هادشي هو معروف في لاس فيغاس، ولكن حيت حياته ما مستقره كيضطر يخدم خدمه اخرين باش يصور الفلوس، وواجد يدير اي حاجه على قبل الفلوس. وليني المهم ان الخدمه تكون كتسوى وما تقيسش المبادئ ديالو. وفي الوقت اللي نيك كيهضر فيه مع بيانكي دخل واحد سميتو سايروس وسول بيانكي على البوديغارد اللي سميتو نيك. واخا نيك حاول يتفاداه، ولكن بيانكي قال سايروس باللي هذا هو خيمه اللي كيقلب عليه. قرب سايروس من نيك وعرفه براسو وقال باللي هو جاي لاس فيغاس باش يقامر، وكيستهزأ نيك عليه وكيقول ليه باللي راه باقي صغير على هاد الهضره. فكيقول ليه سيروس باللي هذه هي المشكله اللي كيعاني منها، وكيوريه باللي عمره الحقيقي هو 32 سنه، ولكن اي واحد كيشوف شكله وهيئته كيحسب ليه عنده غير 20 سنه، وهذا الشيء كيخلي الناس يطمعوا فيه وفلوسه. وكيقول ليه باللي بغاه يخدم معاه بوديغارد باش يحميه الا وقعت شي مشكله في الكازينو، ولكن قبل هذا الشيء كامل هو بغى يعرف شنو هما المؤهلات ديالو. فبدا نيك كيتنفخ على راسو قدامه وكيقول ليه باللي دخل في بزاف د المعارك في المسيره ديالو، وبالرغم من كاع المخاطر اللي واجهها راه باقي عايش وما كاين حتى شي حادثه قدرت تقضي عليه. وهذا الشيء حيت نيك عنده رخصه ديال الطيران وحزام كحل في الكاراتي، وزيد عليها فاز ببطوله الملاكمه الدوليه 3 سنين تابعه. وفي ديك الوقيته سيروس بان عليه باللي راضي على السيره الذاتيه ديال نيك، ولكن نيك كمل هضرته وقال ليه باللي كيهضر 4 اللغات وعنده دبلوم في الاقتصاد من جامعه امريكانيه، وعنده القدره باش يحفظ 3 الصفحات الاولين من جريده نيويورك تايمز في 5 دقائق، ويقدر يعاود يحكيها بالتفصيل من بعد 5 سيمانات كاملين. وختم هضرته باللي عنده عيب واحد، وهذا العيب هو انه كيكذب ديما. وعلى عكس المتوقع سيروس شاف باللي نيك دمه خفيف وهذا الشيء عجبه، وتفهم مع نيك على الوقيته اللي غيتلاقاو فيها باش يبداو الخدمه. ومن بعد نيك ركب في طوموبيلته ومشى للمطعم اللي موالف يتغدى فيه، وتماك السيرفوز قالت ليه باللي واحد البنت سميتها هولي خلات ليه رساله. ومن بعد ما قرا نيك الرساله مشى نيشا لدار هولي، وعرفنا ديك الساعه باللي هولي هي صاحبه نيك. واول ما شاف نيك الزروقيه اللي في وجهها سولها شنو وقع وشكون اللي دار فيها هاد الحاله، فقالت ليه باللي واحد الراجل ومعاه 2 بوديغارد جروها لبيتو في ماطيل البارح بالليل، وتماك اغتصبها وعذبها وخلى رجالو يضربوها ويرميوها قدام السبيطار. والمشكله هي انها ما عرفتش شكون هذا الراجل ولا شنو سميتو، وهذا الشيء هو اللي خلى هولي تعيط لنيك حيت بغات تخلصو باش يعرف ليها سميت هذا الراجل وترفع عليه دعوه.
هنا بانت لنيك باللي مول الفعلة يا إما شي حد لاباس عليه وكيلعب القمار يا إما شي مجرم ورئيس عصابة. والغريب هو أن نيك رفض الطلب ديال هولي وقال لها باللي هي محتاجة لمحامي ولا محقق خاص، فقالت ليه هولي باللي هو عنده بزاف د المعارف وأكيد غيقدر يعاونها. ولكن نيك قال ليه باللي ما كيعرف حتى شي حد في هذاك لوطيل وما غيقدر يدير والو لهذوك الناس اللي خطفوها وعذبوها، وفكرها باللي كان حضرها شحال هادي من التعامل مع لي كليان د لوطيل. ومن بعد ما سالا هضرته اعتذر ليها وخلاها ومشى. وبان باللي نيك كان كيكذب على هولي، حيت ملي ركب في طوموبيلته كان معصب ومقلق من داكشي اللي وقع، ومشى للوطيل فين كتخدم هولي وتسلل من الباب اللوراني وتلاقى مع وحده صاحبته خدامه في لوطيل سميتها ميليسا، وصف ليها الشكل ديال الراجل اللي عاودت عليه هولي. وميليسا وجدت ليه موعد معاه في المطعم باش يهضروا على خاطرهم. وتماك كتقول ليه باللي الراجل اللي كيقالب عليه سميتو داني، وكتفهمو باللي هاد داني ولد زعيم المافيا الطليانيه، وكتزيد تقول له باللي باه ما عنده من غيره وكيخاف عليه بزاف، وداكشي علاش داير ليه جوج ديال البوديغارد ما كيفرقوش كاع. وهنا ميليسا كتنصح نيك باش ما يقربش من داني، حيت العساسه ديالو بوحدهم يقدروا يهرسوا ليه عنقو. ولكن نيك كيتجاهل الهضره ديالها ومصمم باللي يجيب حق هولي واخا يوقع اللي وقع. وبالليل نيك كيتلاقى بشايرس في الموعد ديالهم، وسايرس كيكون طاير بالفرحه حيت غادي يقامر في لاس فيغاس لاول مره، فنيك كيديه في دوره لكاع صالات القمار اللي في المدينه. وفي وقتها سايرس كيحسب ليه باللي نيك جاسوس سري، ومن كثرة ما وجهه قاصح وما كيبين حتى شي تعبير كيبقى يسولو في اين جهاز مخابرات خدام بالضبط. ولكن نيك كيقول ليه يسكت ويستمتع بالسهره، وسايرس كيسمع ليه وكيمشي قامر، ونيك كيوقف حداه باش يعسو. وغير كيربح سايرس كيعرض على نيك لشي شراب بهاد المناسبة، وكيبان ديك الساعة باللي نيك ما قدرش يحيد موضوع هولي من راسو. كيهضر مع سايرس وكيقول ليه باللي عنده غرض مهم. سايرس كيخاف وكيرقى فيه الحال حيت غادي يبقى بوحدو في الكازينو، ولكن نيك كيفكروا باللي شافوه معاه في كاع الكازينوات ديال المدينة، وهاد الشي كيعني باللي حتى واحد ما يقدر يأذيه ولا يمصليه. وكيواعدو باللي فاش غيسالي غيعاود يرجع لعندو يكمل خدمته معاه. ومن بعد كيمشي عند هولي للدار وكيعطيها معلومات على الراجل اللي تكرفص عليها ورقم البيت ديالو، وكيقول ليه باللي ما يقدرش يتعامل مع هاد الشخص نهائيا حيت ما بغاش يغرق راسو في المشاكل. وباينه باللي نيك كيعاقب هولي حيت ما سمعاتش هضرته ملي حضرها باش ما تقربش من الكليان ديال لوطيل. ولكن هولي كتقول له باللي داني كان غيضرب عليها القرطاس كون ما سمعاتش ليه، وبزز عليها تقول ليه باللي كتبغيه، ووعدها باللي غيخليها في حالها الا دارت هكاك. ولكن في الاخر بقى كيتكرفز عليها بابشع الطرق، وداك الشيء علاش بغات تنتقم منه وكترغب نيك باش يعاونها. فنيك كيخليها وكيمشي لبيت داني وداير راسو خدام عند بيبي زعيم العصابات في لاس فيغاس. في الاول العساس ما داهاش فيه وشد عليه الباب، ولكن ملي صاحبه سمع سميت بيبي ناض حل نيك دغيا حيت خاف بيبي يتقلق الى عرف باللي جراو على واحد من رجالو. ومن بعد كيدخل نيك وكيتلاقى مع داني اللي كيكون في ديك الوقته كيدوش في البانيو. وديك الساعة داني سول نيك شنو بغى عنده، ونيك قال ليه باللي جا على قبل البنت اللي كانت معاه البارح في الليل. سولو داني واش هاد البنت زوينة، قال ليه نيك باللي كانت زوينة قبل ما يتكرفص عليها هو ورجالو. تماك داني فهم باللي نيك كيهضر على هولي، خرج من البانيو وقال ليه باللي شربوا ونشطوا مجموعين وقع اللي وقع. ولكن نيك قال ليه باللي هادشي اللي دار غلط وخاصو يتحاسب عليه. تعصب داني وهز المسدس ديالو ووجهه نيك وطلب منه يعتذر على هاد الهضرة وإلا غادي يقتلو. ولكن نيك ما بغاش يعتذر وقال ليه داني باللي غادي يخليه يمشي، ولكن عنده هضرة أخرى مع السيد اللي خدمه، وطلب داني من رجالو يلوحو نيك برا البيت. وهنا نيك تحرك بالزربة وضرب واحد من الرجال في رجلو وهرسها ليه وجرح الاخر في وجهه بكارت فيزا. وديك الساعة داني تخلع من اللي شاف داكشي اللي طرا لرجالو وبدا كيتيري عليه بالقرطاش باش يقتلو. ولكن نيك تخبى منه بزربة ولاح عليه كارت فيزا وجرحو في وجهه. داني طاح للأرض وسخف، ومن بعد نيك كتفوه هو ورجالو. وفي هاد اللحظة وصلت هولي باش تصفيه مع داني بيديها، وجبدت مقص من ساكها وقربت من داني باش تعذبو كيف ما عذبها. داني تخلع وبدا كيطلب فيها تسامحو وقال ليه باللي كاين 50,000 دولار في الجار ديال البيرو تقدر تاخدهم، وهذا كتعويض على داكشي اللي دار فيه. هولي خدات الفلوس وعطاتهم لنيك ورجعت لعند داني وقالت ليه باللي صعيق تسامح الشخص اللي عذبها. وملي داني حس باللي غتعذبو بقى كيترجاها والدموع في عينيه، ولكن هولي ما همها والو وجرحاتو. خدات نيك وخرجوه من البيت وخلاو داني مدهشر وكيصيح.
وغير خرجوا من لوطيل نيك نصحه لي تخوي المدينه وتمشي حيت داني ما غاديش يسكت وغادي يقلب عليها باش يقتلها، وهولي اقتنعت بكلامه وطلبات منه يجي معاها، ولكن نيك ما بغاش وقال ليه باللي غيعرف كيفاش يدير مع داني وعطاها الفلوس باش تاخذهم وتمشي. ولكن هولي قالت ليه باللي هاد الفلوس من حقه حيت هو اللي خاطر بحياته وكان غيموت وهو كيجيب ليها حقها. وملي هولي شافت نيك مازال ما بغاش قالت ليه يقسموا الفلوس بيناتهم، ومن بعد ركبت في طوموبيلتها ودعات ومشات. ومن بعد نيك رجع لدارو وحط 25 ألف دولار قدامه، وفي هاد اللحظة قرر يجرب حظه غير مرة واحدة، وهاد الشيء حيت من الداخل ديالو باغي يهرب من هاد المدينة المنحوسة اللي ساكن فيها ويعتزل عالم الإجرام. ولكن باش يدير هاد الشيء خاصو يجمع $500,000 على الأقل، حيت كيحلم يشري فلوكة ويعيش في شي جزيرة بعيدة في البحر الأبيض المتوسط، وما قدامه غير القمار اللي يقدر يردو لاباس عليه في دقيقة. مشى للكازينو وعطى البنت الديلير $100، ولكن بدا يراهن غير ب$10، وهذا الشيء خلى الديلير تشوف فيه بشوفة ناقصة. ولكن الغريب هو باللي قد ما لعب قد ما كيربح، والقمار ضحك ليه، وبان ديك الساعة باللي نيك معلم في القمار حيت شحال هادي كان مبلي بيه، وحس باللي هاد ليلة هي الفرصة الوحيدة باش يبدل حياته، حيت عارف باللي سوا ربح سوا خسر غيخوي لاس فيغاس، حيت داني ما غاديش يخليه في تيقار. من بعد داكشي اللي وقع قرر يبدا يراهن بمبلغ كبير وحط $1000 زايده، وقد ما نيك كيلحب حظو كيزيد يزيان لدرجه الاداره ديال الكازينو بدلو الديلير. ولكن نيك حبس لعب ومشى يشرب باش يحتفل، وبالصدفه تلاقى مع سيروس وجلسوا كيف كيف، وبان باللي سيروس خسر فلوس كليره هاد الليله، وقال له نيك باللي حظو هاد الليله راه خدام. وفجأة كيتفكر شي حاجة وقعات فاش كان كيلعب، وبان باللي اكتشف شي قالب جديد وناوي يديرو. رجع عاوتاني لطبيلة القمار وكمل اللعب، وسيروس بقى حاضي فلوس نيك وهي كتزاد ديما، وكان مبهوض وما مصدقش داكشي اللي واقع. كل ما ربح نيك كيغازي بالمبلغ كامل وكيقدر يعرف كل ورقة عند الكروبي. وفاش وصل ل20 ربحة تابعة مدير الكازينو تسطى بسببه، والناس كاملين تجمعوا عليه حيت كان كيربح كل شيء، لدرجة أن اللعابة كاملين خلوا بلايصهم ووقفوا يتفرجوا فيه. وهذا الشيء كيبين باللي ما بقاش غير لعاب هادي، وراه وصل لمستوى واعر بزاف. وجات الجولة الأخرى اللي غتحسم كل شيء، نيك قلب الورقة ديالو وكل شيء حبس النفس. في الأخير نيك ربح $500,000 والناس كاملة بدات كتغوت بالفرحة. من بعد سيروس سول نيك شنو هيدير بهاد الفلوس كاملة، قال ليه باللي كيفكر يمشي يعيش في شي جزيرة بعيدة في البحر الأبيض المتوسط، وهذه كانت هي الأمنية الأخرى ديالو. وهو غادي للكاسة باش يشد فلوسه، رجعت له البليرة ديال القمار وسيطرت عليه، ولا باغي غير يرجع يلعب عاوتاني، وهذه هي العقلية ديال المبلي بالقمار. ديك الساعة نيك قال سيروس باللي بغى يكمل في الهواية ديالو اللي هي القمار، خدا فلوسه ورجع يلعب. هاد المرة غازا $500,000 اللي عنده، وزاد عليهم حتى $25,000 اللي خداها من هولي. ولكن للأسف هاد المرة الزهر عطاه بالظهر، وفي ثانية وحدة خسر كاع داكشي اللي كان عنده. الدالار بقات فيها حالته وحاولت تواسي، ولكن قال ليه باللي ما مقلقش، واخا هكاك الناس اللي دايرين به بقاو كيصفقوا ليه. ولكن غير دخل الطواليت حس بالندم حيت ما قدرش يحبس راسو ويتحكم في شهوته، وبقى فيه الحال حيت ضيع فلوسه كامله. ومن بعد دخلها للشريب حتى سخف وطاح الارض. الغد ليه فاق نيك ولقى راسو في بيت سيروس، وسيروس قال ليه باللي خلص جوج ديال الكاردات كبار باش يهزوه ويجيبوه للبيت. في هاد اللحظه سيروس خوا قلبو لنيك واعترف ليه باللي هو شخص ضعيف وخواف، وخايف فاش يكبر في السن ياكل الدق من شي دراري صغار، حيت شاف واحد المره في الزنقه شي دراري كيضربوا راجل شارف. وطلب سيروس من نيك يعلموه فنون الحرب، حيت نيك بالنسبه ليه هو القدوه في المقاتله والمهمات الصعيبه، وقال باللي كيحلم يدير شي حاجه شجاعه قبل ما يموت. وللاسف ما عنده غير ذكاء باش يجمع الفلوس، وهاد الفلوس هي السلاح الوحيد اللي كيدافع به على راسو. بقى نيك ساكت وهو كيسمع الهضره سيروس وما جاوبوش. سيروس عطاه عرض ما كيتعوضش، وقال ليه باللي خدام مبرمج وعنده فلوس كافيه لدرجه ربح $70 مليون، وهو مازال عنده 19 عام ومستعد يعطيه كاع الفلوس اللي بغا. ولكن نيك ما صدقوش وخلاه ومشى للبار باش يشرب، وهو جالس دخلوا عليه جوج رجال وقالوا ليه باللي داني بغى يشوفه. ومن سوء الحظ ديال هاد الجوج نيك كيكون في أسوأ حالاته ومازال كيفكر في داك $500,000 اللي خسر، والنتيجه هي انه كيخرج فيهم كاع الغضايد اللي فيه وكيجلس يضرب فيهم بجوج بحال هما خناشي ديال البوكس. ولكن كيتفاجأ بلي الكازينو عامر برجال داني، ومع ذلك حتى واحد فيهم ما قدر يوقف قدامه وضربهم كاملين واحد مورا واحد. وكل ما شي واحد حاول يرجع عنده نيك كيصرفقوا بشي إصابة خايبة باش ما يبقاش يقد يتحرك. وبقى نيك على هذا الحال حتى سال معهم كاملين، وديك الساعات جاو نجال مول الكازينو وطلبوا منه يحبس الضرب. ومن بعد مشى نيك يتلاقى بيبي زعيم العصابات في المدينة، وبان باللي نيك وبيبي صحاب من شحال هادي. وعرف نيك من عند بيبي باللي داني دار به شكاية
وكيدعي باللي نيك قتل جوج من رجالو وسرق ليه فلوسه. هنا نيك سول بيبي واش هو متيق هاد الهضره، جاوبو بيبي وقال ليه كاع كنت متيق كون راك ميت دابا، ولكن قدامي شكايه ولازم نحقق فيها ونوصل للحقيقه. وباش تبان الحقيقه اضطر نيك يواجه داني وجها لوجه، وديك الساعات داني تعجب حيت بيبي جاب نيك باش يواجهه، وشرح ليه بيبي باللي ما يقدرش يقتل نيك بلا ما يتاكد من الحقيقه الاولى. وكذب داني وقال ليه باللي نيك خدعه وفهمه باللي هو واحد من رجال بيبي، وغير داني خلاه يدخل لبيته، هجم عليه وعلى رجاله، ونيك ربط رجاله في الكراسي وضربهم بالقرطاس. وكمل داني في كذوبه وقال باللي نيك سرق 50,000 دولار من مكتبه، وبقى كيمثل قدام بيبي وكيقول باللي ما فهمش علاش نيك دار هكا وشنو اللي خلاه يهجم عليه بلا سبب. ولكن داني تصدم فاش قال له بيبي باللي نيك ما محتاجش للسلاح باش يقتل رجاله، حيتاش عارف باللي نيك يقدر يقتلهم غير بيدو خاويه ولا حتى بطفايه ديال الكارو. وديك الساعات نيك كشف السبب الحقيقي ديال الانتقام ديالو من داني، وعاود لبيبي شنو دار داني ورجالو مع صاحبته هولي، والدليل على هضرته هو ان هولي جرحات داني بين رجليه. وفي هذه اللحظه طلب بيبي من داني يحيد سروالو باش يشوف الاصابه ويعرف شكون فيهم اللي صادق وشكون الكذاب، ولكن داني تعصب ورفض هادشي يوقع. وهنا بيبي قال ليه باللي نيك بريء من التهمه. داني فقد اعصابه وخلاهم ومشى. وفي النهار الاخر سيروس تلقى بنيك في ريستورا لاخر مره باش يودعو قبل ما يسافر ويرجع لبلادو، وشكرو حيت تعلم منه الشجاعه في هاد اليومين اللي دازو. وقال ليه باللي تحت الطبله كاين بي ديال السفر للجزيره اللي باغي يعيش فيها، ومعاها شيك في 500,000 دولار بلاصه ديك ال500 اللي خسر. وفي هاد اللحظه دخل داني ومعاه 4 من رجالو، وفجاه سيروس ناض وقف فوق الكرسي وبقى كيغني بصوت عالي باش يلهيهم، وعطاه فرصه لنيك باش يهرب برا الريستورا. خرج داني ورجالو موراه وكيقلبوا عليه، وفجاه نزل عليهم من فوق السطح ديال الريستورا وبقى كيسلخ فيهم وهو هاز فيديو موس ومعلقه خداهم من الريستورا قبل ما يخرج، وقدر يمنع رجال داني باش ما يخدموا سلاحهم. وديك الساعة داني كيعيا من كثرة الضرب وكيأمر رجالو يكملوا الهجوم على نيك، ولكن نيك كيتحرك بسرعة وكيقضي عليهم كاملين قدامه، فكيضطر داني أنه يواجه نيك لراسه. وهاد المواجهة كتسالي في ثواني حيث نيك قضى على داني بضربة وحدة. ومن بعد سيرس كيوصل عند نيك قبل ما يمشي وكيعطيه التيكي والفلوس، وكيقول ليه باللي راه فرحان حيت اخيرا قدر يتصرف بشجاعه. وهذا الشيء فاش ناض وغنى في وسط الريستوران باش يعطيه فرصه يهرب، وكيأكد ليه باللي غيبقى ديما هو قدوته. فشكرو نيك وسلم عليه وقال ليه باللي من هاد اللحظه ولاو صحاب. ومن بعد ركب نيك في طوموبيلته وخلى المدينه ومشى. وهنا كيساي الفيلم. ما تنسوش تشاركوا في القناه وديروا لايك للفيديو، وتقدروا تقترحوا علينا اي مسلسلات ولا افلام اللي خصوهم في التعليقات، ونشوفوكم في الملخص الجاي.